هذا الزواج قربة إلى الله. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله والشهداء والصديقين والشهداء والعباد الصالحين. وزيادة الدين المعملي في الزندگی والوزارة درجاتنا بلند يا الله والجنات المنكرات يا الله وحسنات دنيا يصير يا الله وسكرات لأندر بزرگ يا الله والوزارة شوف قريب جنس أولاد الدم تفر بسر كل يريد الخلص لا يدور بدي قبر النكو ومن الپروردگارا من رحمت بسائر یہاں پر جگہ شہد يا الله وطور كلها وسعت شهد يا الله وضب النور آل محمد يا منور يا الله مولا أبا عبد الله الحسين في الفرياد لسلك يا الله پروردگارا بحرك وليم وعلى الدنيا والمقام كلام قولوا مسجد الشيخ محمد علي ابن حاجي محمد حسين كلام ومنكم ويسعد مراكب حكيم بعد الجماعة الضرورة إذا كل وجود المرة إن شاء الله تتجه فيه.